يا بنت الحلال، لك البحر مالح، ولك هذوك ناس عساف مش بط. زمان الحلوة ما نشرت كومبوست، فوتوا على ال reel الجديد اللي نشرته أنا والبحر، يلا فوتوا. للمعلومات، الصورة الأولى اللي نشرتها story no filter، فيها شي filter؟ No Photoshop، no filter. لتعوني ال FaceApp اللي بيحكوا عن سهر منذر انه يستعمل كتير FaceApp وتخنات واشياء و application. اعملوا زي جسمي واعملوا زي وجهي وتعالوا احكوا عني. بس المشكلة الله خلق سهر واحد، ما فيش اثنين، فموتوا موتوا قهر. مغرومة بحالي اليوم، مش حاطة ولا نقطة make up على فكرة، حتى رموش مش حاطة. أنا عاملة حالي أذكى من صاحبتي، بتحكي لي في بط وأنا بقول لها البحر مالح، بس لحظة شوي، البط بيسبح ببحر مالح، بعرفش بيموتوش؟ شو تموت؟ شو الحظ؟ يعني ممكن يكون في بط على بحر، بحر مالح؟ استني شوي، لا أنا كيف بعرف السمك ما يكون ببحر؟ حسب درجة الملوحة يمكن. بعرف.